شو ليه؟ لك شلون تنسي الطاقية تبعك وما بتجيبي لي الكاسكيت تبعي؟ ايوه وانا شو بعرفني انه انت بدك تحطي كاسكيت؟ لا يا حبيبتي انت بتعرفي، وقصادا عملتيها يا خاينه يا لئيمه. اصلا انت رجعتي على البيت بعد ما طلعنا مشان تحطي الكاسكيت تبعك وتنسي، وانا انشق بدون الطاقية تبعي. بعرف. صباح الخير. يا اهلين، صباح النور. اهلين. رح تاخذه جاهز باذن الله، على عيني وراسي. صباح الخير ابي. اهلين ابني، صباح النور. لك وينك يا ابني؟ والله امك هلكتني طول الليل ما خلتني نام. كان عندي مشوار على القامشلي، قصدي كان عندي شغل بالقامشلي، هلا وصلت. شو جاهزين؟ ايه جاهزين، يلا. جبتي ترمس الشاي؟ ولي على انت 12 مرة صرت مذكرك، شفتي؟ خلص ولا يهمكم، طلع جيبه ثواني. انا حشوف ابو نجيب. ايه ليكي طب عيريني اياها بس بالراحة الي، وانا بعطيك اياها برجعة وحق الله. بدرية بفكر بالموضوع اذا بتري، بس شفتي لي هاي قال شو جاهزين؟ قلنا لها ايه جاهزين، طلعت هي ما انا جاهزة. قليلة وشو شايفين حالهم على اساس يعني والله اخذيننا على بوركينا فاسو. يعني خلص اليوم ما عاد عندك شغل؟ بلا عندي شغل، بس بيطلع اتحمم وطمن امي وبعدين ارجع ايه ابني الله يرضى عليك، روح طمنها طمنها. خاطرك. الله معك. صباح الخير استاذ. اهلين، صباح الخير. اهلين نجيب. اهلين استاذ بديع، يا هلا. شو وضع الميكرو تبعك؟ على كيفك، كله جاهز. قصدي يعني الجاهزية الفنية تبعه شلون؟ ولو استاذ بديع كله على كيفك. شقيت لي على الزيت والمي؟ ولو استاذ بديع انا هذا الميكرو بمشي فيه بدون زيت وبدون مي كمان. لك شو ها؟ شايف كأنه دواليبك، قصدي دواليب الميكرو ماسحة. شو ماسحة ما ماسحة؟ الله وكيلك ما صار لي سنتين مغيرهم. اوف، هدول لازم كل سنة يتغيروا. استاذ بديع بهذا الميكرو أنا مستعد أمشي فيه على دولابين بس. لا لا دخيلك، أنا بدي على 4 دواليب. ولا يهمك أستاذ بديع، هدول الدواليب لسه بيخدموني سنة زمان. استبني شو وضعها؟ جاهزة. والكريكو؟ طبعا معي كريكو، يعني معقول اطلع بدون كريكو؟ صباح الخير. صباح الخير ست زهيرة. صباح الخير. كيفك ست زهيرة؟ صباح الخير بدرية. شو جاهزين نحن ولا شو؟ ايه ايه لازم تكونوا جاهزين. ليكو ابو نجيب. شقيت على زيت الفرام قبل ما تطلع؟ استاذ بديع الفرامات شغالين، الله وكيلك شغالين. طيب وغمازات، قصدي غمازات السيارة شغالين؟ بيختي شغالين، تحب جرب لك؟ تسلمي يا رب. يلا انا جاهزة. لك ليش جبتي الشاي؟ في استراحات على الطريق بنشرب شاي. لا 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 بديع ما بيحب الشاي تبع الاستراحات، لا. طيب يلا تفضل. يلا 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 تفضلوا. سعدية على مهلك. لك ليك شو بكي بدرية؟ شو صار معكم جاهزين انتم؟ على قول ابو نجيب جاهز، بس انا مالي مطمن. لا لا اطمن، السيد ابو نجيب ملم بالسواقه واحسن شوفير بسوريا. ممنونك ست بهيرة، يلا تفضلوا يا جماعة تفضلوا. لك سعدية على مهلك. طلعيني. تفضلي.